رائد، مرق وقت عم بحكي قبل الفئات العمرية بأندية بالدرجة الأولى، لأنه ما كانت تهتم بالصغار، يروحوا على أكاديميات معينة، يلعبوا هالأكاديميات المعينة تحت اسم هالنادي، يعني يصير التوقيع لفترة ويرجعوا. عملتها مرة أنا، عملتها مرة. ليك المضحك المبكي إنه قال انعمل نظام اللي عندك درجة أولى ما بتشارك بالبطولة التمهيدية، okay. درجة ثانية بتشارك بطولة تمهيدية، كرمال الفرق الدرجة أولى تقدر تلعب. قلت لهم يا جماعة اليوم هالفرق الدرجة الأولى ارتاحت من الموضوع، ما بتشارك، صارت الأكاديمي منها لحالها بتروح تمضي مع الدرجة الأولى وبينتهي الموضوع. قال لا أنت شو فهمك؟ طلع هلا جيب statistic، جيب statistic، كم فريق درجة أولى مشارك، وكم فريق درجة ثانية، وكم أكاديمية متصدرة، وكم أكاديمية ربحانة بطولة. في شيء غريب خيي، في شيء غريب. يا اما ما عم بيشوف، يا اما ما بيعرف، والاحرى انه المسؤول عن الملف ما بيعرف.